بسم الله النور يا حي يا قيوم. اليوم أشارككم وصفة طبيعية بسيطة داعمة للجهاز التنفسي، تساعد بإذن الله على تهدئة السعال والشعور بالراحة في الصدر، مع نية الشفاء والسكينة قبل النوم. خذي كوب ماء مغلي، ضعي فيه 3 حبات قرنفل واتركيه 15 دقيقة. وبعدها تشرب الماء دافئ، ويمكن مضغ الحبات القرنفل برفق قبل النوم. هذه الوصفة تكون قبل النوم. تشربي ماء القرنفل وتأكلي الحبات. فوائد بإذن الله: تهدئة السعال، تخفيف الاحتقان والبلغم، دعم المناعة، إحساس بالدفء والراحة في الصدر. والآن مع الدعاء: اللهم اجعل هذا سببا للشفاء، وبارك في ما خلقت، واشفي شفاء لا يغادر سقما.